تحيتهم يوم يلقونه
وأعد لهم أجرا كريما يا وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا لا الله أكبر ولله الحمد لا Masya Allah, Masya Allah.
لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا